عليكم، good evening، bonsoir، azul، مرحبا بكم في حصة la toute. واش راكم؟ لاباس ان شاء الله؟ سالمين غامنين غانمين. نتلاقاو donc في موعد جديد ديال الطوموبيلات. واش راكم؟ نروحوا نشوفوا واش عندنا اليوم في الكابا تاعنا ونعاودوا نوليو. La toute. La toute. La toute. La toute. شاهدوا معنا اليوم في حصة la toute المواضيع الاتية: موضوع حول القروض البنكية لشراء السيارة، حب يقول le crédit bancaire أو ما يسمى بال facilité. رايحين ندوروا على البنوك باش نوري لكم العروض ديالهم، سواء كانت بطريقة الإسلامية أو غيرها. رايحين نتوقفوا على سيارة سانتا في ونشوفوا واش فيها، ونقدم لكم نصيحة جديدة في القيادة، ونشوفوا كذلك إذا عمال سيما des sportives ولا لا لا. La toute. يبقى اليوم رايحين نديروا لكم un zoom هكذا، نسلطوا العدسة تاعنا على le crédit automobile. كاين بزاف ناس يحبوا يشروا طوموبيلات بال facilité كما نسموها حنايا، وانما ما على بالهمش. يجيو يسقسيوني، يقول لي يا ودي شحال نحط، شحال l'apport، شحال الاخر. bien، الاجوبة رايحين يعطيوها لكم les banquiers هما بالذات، وكل بنكه، راح شفنا واحد خمسة ستة بنكات، كل وحده عندها طريقه تاعها، عندها الاسلوب تاعها. كان يتعلموا بطريقة، يتعاملوا بطريقة المرابحه، طريقه مطابقه للشريعة وغيرها. reportage. La toute. La toute. هذيك راح نهضروا على البيع، وانما عن طريق الحلول البنكيه، c'est-à-dire le crédit bancaire ولا la formule de facilité de paiement. هذه Société Générale en plein pourparlers avec un client. Bon، ما يحقش محسوب نقاطعوهم هكذاك، وانما بص خويا ما يحقش نقاطعوهم، وانما هذو يديروا le leasing، c'est-à-dire le leasing موجه الى الشركات، كما راهو يشرح للسيد هنايا الاستاذ. هذا certainement يمثل شركة ولا عنده شركة وحب يشري عتاد roulant، c'est-à-dire un véhicule ولا un véhicule utilitaire. انت باش تشري بال leasing صاحبي، ياك؟ حبيت تشري بال leasing، ال crédit، باش تفهم. حوس des informations face leasing، on est là pour prendre en charge les clients. الله يبارك. انتوما c'est la Société Générale. عطينا c'est-à-dire ريح ريح خويا، ماشي مشكل. Une idée sur la formule leasing que vous proposez. Leasing, c'est pour faciliter aux clients, les gros clients, pour faciliter l'acquisition du matériel. اللي عندهم un manque de trésorerie في ال matériel تاعهم، ما يقدروش يشريو ال matériel، حنا on le finance ال matériel هذايا ويخلصوا des loyers chaque mois. Chaque mois. C'est des mensualités à payer chaque mois, avec une option d'achat à la fin. C'est un crédit qui s'étale sur combien d'années maximum؟ كاين des tranches, tout dépend. كاين 36 mois, 48 mois et 50 mois, 60 mois. 60 mois. C'est-à-dire كي يخلص 60 mois؟ 3 ans, 4 ans et 5 ans. Très bien. مع الاخر ديروه له. Fin de la durée du leasing, le matériel sera directement lié au client. D'accord. تسمى ديروا له الكوارت على اسمه. Oui, c'est ce qu'on appelle l'option d'achat. Très très bien. و en termes c'est-à-dire plus technique, donc le leasing موجه للشركات برك، c'est ça؟ Oui, انا هنا je suis spécialisé pour le leasing de professionnels, شركات, commerçants et tout. Très bien. Donc c'est-à-dire privé ولا public؟ C'est le privé ou public. Pour le leasing تاع les particuliers, c'est un crédit à la consommation. C'est pas du Absolument. leasing. Voilà. C'est un crédit à la consommation. On a des Un service chargé. هنايا spécial pour les particuliers et les salariés. La toute. السلام عليكم. واش راكم؟ لاباس؟ بخير، ça va؟ خير، ça va؟ ولا غير لاباس؟ ولا غير الحمد لله، الحمد لله. انتم l'entreprise تاعكم شنو هي؟ La banque؟ حنا établissement financier الجزائر ايجار. On fait le leasing pour les entreprises, les PME, les PMI. Bon, on finance ces entreprises à partir de ce crédit, le crédit leasing, le crédit bail, pour les entreprises ayant au moins 2 ans d'activité, pour le développement, l'extension de l'entreprise. Très bien. On est actif dans plusieurs domaines. Minimum, on a le dossier est traité pendant 15 jours. 15 jours. 15 jours, le dossier est traité. On attend l'avis favorable, défavorable ولا كاين modification. Très bien. ومن بعد؟ ومن بعد on fournit le matériel ولا l'équipement. انتم تعطيو له الشيك ولا انتم اللي تشوفوا مع c'est-à-dire اللي يبيع ال matériel؟ Oui، نعطوها un chèque. ومن بعد هو يدير la procédure تاعو. Oui، يدير la procédure تاعو. بارك الله فيك. فيك بركة. La toute. La toute. لحقنا لواحد l'entreprise واحد اسمها c'est AGB. Donc ماذا بيا محسوب ديرني شغل كي اللي انا client وفهمني كيفاش ندير كريدي عندكم pour acheter un véhicule. Je suis un particulier زعما هاي. Particulier. كيفاش Pour les عندك؟ particuliers. حنايا les deux formules. عندنا la formule classique العادية، وعندنا la formule مطابقه للاصول الشريعة. Donc. Les crédits participatifs. هذه مليحه. Donc عندهم AGB عندهم زوج، عندهم كريدي عاديه واش حاب يقول بالفوائد، وعندهم داخله في الشريعه، حاب يقول ما فيهاش فوائد وما فيهاش فوائد ربويه. مطابق للشريعه الاسلاميه. مطابق الشريعه الاسلاميه. Parfait. Alors الاولى كيف؟ حنا ال client déjà نسقسيوه déjà واش من la formule اللي يقدر يدير، هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه نشوفوا على حساب la capacité تاعو وشنو هو ال niveau de salaire تاعو، باش نقدروا نقولوا له شحال نقدروا نلحقوا في la simulation تاعو، شحال نقدروا ندوا له ال montant. على حساب شحال يخلص. على حساب شحال يخلص. باش نفهم الناس، كاين بزاف اللي يسقسوني في الزنقه يقول لك شحال نمد l'apport ولا شحال premier versement. Donc ال premier versement على حساب شحال تخلص، شحال يقدر، شحال يخلص، شحال نقدروا حنا نمدوا له. Voilà. Donc حنا عندك ال véhicule يقدر يدير، نعطيو انا simple exemple، 2 مليون دينار، 200 مليون. يقول لك انا حندير simulation، نقولوا له شحال ال salaire تاعك، نقولوا له على حساب ال salaire تاعو. حنا bien sûr ما لازمش نديباسيو 30% من المدخول تاعو، هذه c'est par rapport la réglementation actuelle. نقولوا له شحال هاي لك، شحال طيح لك، شحال نسلفوا لك. Par exemple طيح له 100 مليون ولا 120 مليون، ويطيح له في الشهر la mensualité تاعك 13 000 14 000 دينار، c'est un simple exemple. La différence هو لازم هذاك هو. هذيك la version et voilà، ويقدر يفيرسيها soit عندنا حنايا في ال compte ونعطيو ال chèque directement لسيما موتورز، ولا يفرسيها directement هنايا عند les caissiers هنايا وحنا نفينونسيو la différence. Voilà. Donc فهمتوا هذا، mais vraiment يعني بسطتها bien comme il faut. On s'adapte حنايا à tous les besoins de nos clients. تسمى حنايا ال client اللي يحب واش يحب كاين عندنا كاع les formules et on s'adapte. كاين bien sûr la formule ثاني pour les professionnels، هذه la formule leasing. Donc عندي سؤال، un client particulier مثلا اللي يجي يدير une solution هنايا ويتوفروا فيه شروط باش تعطيوه un crédit، est-ce que كي يجوز عليكم مثلا يقول لك حنا انتم تكلفوا بكلش، est-ce que محسوب vous êtes compétitifs في les délais؟ Bien sûr، حنا et surtout Surtout parce que راكم تعاملوا مع سيما موتورز مثلا وراكم عندكم un bureau au sein de سيما موتورز. بارك الله فيك. درنا un dispositif، un couloir vert، يروح directement تماك يحط ال dossier تاعو، كي يكون dossier complet bien sûr، l'accord يقدر يديه في 48 heures. La toute. La toute. كيما هذا c'est le bureau تاع la CNEP Banque. La CNEP غنية عن التعريف، راهم مع client هنايا راهم يشرحوا له كيفاش يدير باش يشري طوموبيل عن طريق le crédit ولا التقسيط. نخليهم كي يكملوا معاه ويشرحوا لنا. يا خويا حبيت نشري طوموبيل بالكريدي، لا تبيعوا لي يا خويا. نبيعوا لك. ما نقعد هنا ونشرح لك. استنى نقعد، استنى. شحال ما تشري؟ يا خويا اللي كاين. شي اللي كاين. نشري حاجه تاع هونداي وخلاص. انتوما la CNEP Banque، c'est ça؟ Donc المعلومه الاولى، donc يفينونسيو tout ce qui est produit national. Unidis، قول لي واش يلزمني ولا واش ال dossier اللي ناخذ ولا وشنو هما les critères اللي لازم يكونوا فيا باش يكون عندي كريدي؟ Le premier critère يكون عندك un revenu permanent. صح، لازم يكون تسمى salarié permanent. Salarié permanent. خدام permanent. Secteur privé ولا étatique. صحيح. ثاني condition تولي تخلص عندنا. تسمى le salaire domicilié عندكم. وشنو هو ال salaire minimum اللي محسوب؟ ال salaire minimum في ال crédit à la consommation c'est 26 000 دينار. 26 000 مليحه، 26 000. ما تجيبلكش حاجه. ايه معليش، c'est peu، تحسب يولي l'apport. Un bon salaire يكون un bon crédit. صح، نقولوا عندي 50 000 دينار، مليحه ولا شويه؟ لا، c'est la moyenne. صح، هي avec نعم. Donc انت راك في ال secteur étatique؟ انا privé. Privé، très bien. صافي، انت خاطيك ال DGSN وخاطيك ال MDA. خاطيني خاطيني. خاطر هما دايرين لهم un taux. Convention، صح. Convention avec 6%. هادو سما déjà عندهم un taux préférentiel، خاوتنا تاع DGSN MDA عندكم 6%، هاي معلومه مليحه. هذه هي. Le client normal c'est le taux en vigueur c'est 8%. 8%، très très bien. كي ما يكونش épargnant. كي ما يكونش épargnant، واللي يكون épargnant؟ تاعنا 7%. انا épargnant صاحبي، 7 بون، ها داروا لي، ها شوف درنا معاك. ها داروا لي ال remise، داروا لي ال remise، ال remise. Bon، باش تعرف، suivant le salaire on détermine le montant du crédit. صح، donc مثلا نقول لك انا بلي le salaire تاعك يجيب لك. عطيني زعما simulation هكذا اللي في بالك مثلا. Simulation pour un salaire، هي le financement maximal يمشي jusqu'à 70%. من ال prix تاع ال véhicule. و l'autre client. صح. MDN و DGSN وحدهم. صح. Donc كيما انت maximum c'est 70%، الى le salaire تاعك يجيب لك les 70%. D'accord، هذه فهمناها. اعطيني حسب une simulation الا راك شايدها في راسك، قال واحد مثلا نقولوا يخلص 60 000 دينار ولا شحال اللي تسلفوا له؟ 60 mois. La durée تاع ال crédit à la consommation sur 5 ans 60 000 دينار تجيب له واحد 650 000 دينار. 650 000 دينار، حاب يقول الباقي الباقي c'est un apport personnel. C'est un apport personnel. Tu dois justifier, soit عندنا يفيرسي في ال compte تاع ال client اللي يحلوا له ونخرجوا له la totalité du chèque 100%، ولا يجيب لنا un justificatif بلي versa l'apport personnel soit في le compte تاع ال concessionnaire soit par un chèque. و c'est-à-dire في قضية وقت، كي واحد يتوفر فيه كامل الشروط هكذايا ويجيب واش يلزم، شحال يقعد باش le crédit soit débloqué؟ هي حنا في le seuil تاعنا maximum le jour même تريتو ولا le jour qui suit. 48. حنا اللي تشدنا c'est la domiciliation de salaire، وين يدخل le salaire تاعو. يعطيك الصحه. نشوفوا le salaire تاعو بلي دخلوا باش نخرجوا. انتوما la CNEP عندكم l'expérience في الكريدي هذا parce que vous avez accompagné la première opération تاع ال crédit à la Bien sûr. Donc vous avez une bonne expérience، vous كيما حنا. انا mondial. الله يبارك، يعطيكم الصحه. يبارك فيك. La toute. La toute. Parmi les banques كذلك اللي يتعاملوا مع سيما موتورز عندنا la BNA واللي هي البنك الوطني الجزائري، c'est une banque étatique. وكما راهو هنا خونا راهو je pense راهو يسقسي مع الاستاذة كيفاش باش باغي يدير كريدي. انت باغي دير كريدي صاحبي؟ لا لا، نشوف الدار ونشوف الكريدي. شوف، تسمى تسقسي كيما حنا نقولوا. واش من l'auto فيزي عليها؟ هونداي كريتا. هونداي كريتا ان شاء الله. Donc هذيك الاستاذة راح توري له à peu près une simulation وكيفاش واش يلزم واش ما يلزمش باش يكون عندك un crédit BNA. نخليوها تكمل معاه ولا فاهمينها برك هكذا الا قدرتي. Voilà le monsieur. هنايا ها هو le crédit تاعها. Le monsieur ماشي il n'est pas épargnant في la banque تاعنا. Alors c'est le taux d'intérêt, c'est 8,25. درت la simulation sur Creta. Creta, elle fait 2 millions 380. Très bien، هذه essence. 238 مليون وبغاها هادي. عندها apport personnel تاع 1 مليون 690 mille، 169 مليون. Très bien. هذه هي، voilà، وهو l'apport personnel تاعه هذه هي sur une durée تاع 60 mois. 60 mois، très bien. Mensualité تاعه طاحت له 1 مليون 1 هذه 14598. 14000 par mois. Voilà. Sur 14000 500. دينار par mois sur 5. هاي مليحة سيدي، هاي فرات لك ها. على حساب. بصح ما قول لي واش من la couleur اللي تبغيها انت اخويا؟ Blanc. بيضاء كي قلبك وقيل ها. ايوا. هي بدات. الله يسلمك. La toute. Donc على حسب المفهوم، plus الواحد يكون عنده salaire مليح، plus محسوب عنده حظوظ يكون عنده كريدي مليح. Bien sûr، ثاني l'apport personnel تاعك شحال يفيرسي. كاين اللي يبغي يفيرسي اكثر من شحال يعطيه logiciel. ينجم يعني مثلا يقول انا مثلا نقدر نفيرسي 200 ولا est-ce que تقدر تسلفوا لي غير 50، c'est bon. Est-ce que c'est possible كاين واحد يقول لك انا نبغي ال crédit sur 2 ans، 3 ans، c'est possible ولا ما؟ يدير sur 5 ans الا كان بغى بعدا يدير remboursement par هذا غير rembourser قبل. Anticipation, هذيك c'est par anticipation، voilà. يعطيك الخير اختي، ربي يرزقك ان شاء الله. كاش كريطه لا ما عندك كاش كريطه بيضاء سيدي، هيا يعطيك الصحه. La toute. Donc معنا commercial تاع سيما، ça va شويه؟ Comment ça؟ Ça va والله غير très bien، الحمد لله. Beaucoup de monde غاشي. بزاف. Les ventes، les ventes تاعهم ملاح. Les ventes راهم extra. Tant mieux, tant mieux. Parce que c'est par rapport le prix، c'est par rapport. واش هو الموديل اللي جاك بزاف اللي حوسوا عليه الغاشي؟ La Accent GL Plus، la i10، la GL، la GL Plus. Ah oui, en essence محسوب. Voilà. Non, c'est motorisation CRDi، la 100. اه CRDi، pardon. Voilà. هضرنا في les délais de livraison، عندك petit stock؟ Délai de livraison البارح داوها sur place، même اليوم délai de livraison يكون في اقرب الاجل. ان شاء الله. كيما la i20 ولا اخر، un chrono de 90 minutes. 90. 90. الله يبارك. Voilà. يعطيك الصحة، انا فتنا 24 heures chrono. La toute. واش la différence ما بين لابسين الابيض وانتم لابسين الاحمر؟ حنا الاحمر on est des rabatteurs. نوصلوا le client من la voiture كي يبغي يشري نوصلوه le bureau d'achat. اه، محسوب باش ما يدوروا له الطريق. Voilà. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة اختي، قولي انتم الحريره تاعكم ديروا لها راس الحانوت ولا ما ديرولهاش؟ واه ديروا لها، وين تشري راس الحانوت تاعك؟ الصينية؟ لا، انا ما تشريها انا. منين تشريه؟ مدينة جديدة؟ وقيله. La toute. La toute. La toute. بركة بنك، البركة بنك هاي ليك دايرين ال bannière، les premières banques اللي يتعاملوا ب محسوب بالطريقة ديال الشريعة الاسلامية. Voilà، راهي معها كيما راني نسمع سقساتو شحال يخلص، راني نوقف. خلصتو. شحال يخلص، وقال هذا سقساتو شحال محسوب، est-ce que madame ثاني تخدم ولا لا لا، شحال ال salaire تاعها، parce que le crédit كي تكونوا ديروه en couple خير، كي تكونوا en tant que foyer هكذاك خير من واحد يروح وحده، c'est-à-dire هو يخدم والمدام تخدم مليح، عندكم plus de chances d'avoir un bon crédit. La touche. La touche. La touche. انت قول لي واش هي الخدمة تاعك هنا؟ انا un accompagnateur. صح، انت محسوب ال client كي يجي هنا هكذا محسوب عجبتني هذا الطوموبيل هذه تيكسون، انت اللي تديني عند ال commercial. انا يعطيك الصحة، انا نديك عند ال commercial. وفي التاريخ محسوب تقصر معاه ولا تقعد مشنف عليه؟ لا لا، نقصر معاك. وانت واش تسيبورتي؟ انا سيبورتي هونداي. سيبورتي هونداي؟ لا لا، في ال football، في ال football c'est une bonne équipe هونداي هذه. سيبورتي la Juve. La Juve، très bien. وفي الجزائر ما عندك حاجة؟ ما عندي حاجة في الجزائر. وانت دير كاش sport؟ تضرب بالكاراتيه ولا ما تضربش؟ ندير. ما تدير والو. و les pompes تقدر دير les pompes؟ شحال تقدر دير بومبا دوكا هكذا؟ هاي. نروح. شحال دير؟ 20؟ باع ندير. دير يا سي هنا 20، شوفوا دوك هنا هكذا، هاي روح عطيني نشد لك نواضرك هاي. معليش. لا لا، بالك يطيحوا لك. هاي 20 pompes. Alors شوفوا صحاب هونداي sportif، يعني صحاب تمثل علامة هونداي سيما موتور. 20 بومبا، هاي واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، النفس النفس، ستة، 8، 10، 11، 12، 13، 14، 16، 17، 18، 19، 20. خلاص خلاص خلاص، خلاص يا خويا، والله يا صاحبي غير sportif تاع الصح، هكذا sportif تاع الصح. دوك نقول للمعلم تاعك يزيد لك prime هكذا. prime تاع sport. Bien sûr، prime تاع sport ديالكم. شوفوا صحاب سيما موتورز كامل sportif. لا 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 لا، بارك الله، prime تطلع ثاني وبعد ما نقدروش نخلصوا ولا. يعطيك الصحة خويا العزيز. كيفاش يسموك؟ كيفاش يسموك؟ اشرف خويا، نتشرفوا بك خويا اشرف. عايشك. هنا كذا ومثليه عندنا le stand ديال CPA، le Crédit Populaire d'Algérie، القرض الشعبي الجزائري. Donc هنا كذلك le commercial ديال CPA راهو يشرح للسادة والسادات كيفاش يمدوا le crédit. C'est à peu près plus ou moins la même chose، sauf que كل بنك تتعامل بحسب بنسبة الارباح ديالها اللي هي تعينها، وكذلك النسبة ديال c'est-à-dire القرض. كاين يتسلف maximum 70%، كاين اللي توصل حتى 90%، وكاين اللي يوصلوا 100% من القروض. Donc هنا راهو شوية لاتي مع le client تاعو، ما نقدروش نقطعوه، mais ومن بعد نجيبوا لكم l'information. Donc après CPA عندنا la BDL، كذلك يديروا solution de crédit كيف كيف plus ou moins، mais الفايده c'est-à-dire كامل البنوك متواجدة هنايا في ال stand ديال سيما موتورز، في la commerciale ديال سيما موتورز. حبيت تشري en cash كاين، حبيت تشري بال crédit sur place يريكليوك. La touche. La touche. فراد، خداو عليك la commande؟ خداو la commande وقاعدين نستناو. واش راك تستنى؟ دوك شو دوك نروح ندخل داخل نخرج لك كروسه وندمرها لك وخرج بها، بالك واحد يحبسك. واش من l'auto باغي؟ Essence ولا diesel؟ Diesel. Diesel. واش من la couleur؟ بيضاء. قالوا لك كاينه؟ قالوا لي كاينه. خاش الا ماشي كاينه دوك نجبدها من السماء ولا من الماء. الله يحفظك، الله يسلمك. كيما هنايا رانا في هذه البلاصة هذه كنت تشوفوا الغاشي والسيدة يخزر فيا بنص عيني. يا خويا واش الا كنت لي الدراهم نرجعهم لك يا خويا. الله يسلمك، الله ليك وليا ان شاء الله. Donc خاوتنا هذو راهم هنايا اللي دايرين واحد l'opération هنايا تاع التسليم الفوري، لمالك اللي يجي يشري محسوب دراهم واجدين، السيارة يسلموها له في كيما حنا نقولوا 90 دقيقة. وهنايا c'est la caisse، راكم تشوفوا الدعوة راهي شوية سخونة parce que الناس يحوسوا يديروا بطبيعة الحال l'affaire. رانا هنا في le centre de livraison ولا le centre un peu de paiement تاع هوندا، يا centre de paiement plutôt، centre de paiement تاع هوندا. دوكا عندي واحد السؤال فيما يخص الطوموبيل، سؤال تكنيك بزاف بزاف. الحريره الوهرانيه يديروها براس الحانوت ولا بالكمون؟ براس الحانوت. براس الحانوت. وانتم منين تشروه راس الحانوت؟ واش من جهة؟ نشروه دي جديدة؟ لا، نشروه من الحوانيت اللي من الحوانيت normal، صح؟ صح. و mis à part الحريره، واش هو le plat populaire في وهران هنايا؟ حاجة تقليدية. المرقه بالرقاق. مرقه بالرقاق. Oui. من الان راح نديروا zoom واحد اخر على واحد الطوموبيل اللي نحبها انا شخصيا، c'est un coup de cœur في حصة La Toute هذه اللي هي la Santa Fe. هيلا ميلا، شوفوا معنا. Santa Fe ديال هونداي. هذا c'est le haut de gamme ديال تشكيله اللي كاينه هنا في ال stand ديال علامة هونداي by سيما. Alors le Santa Fe هو le 4x4 الراقي بزاف، يعني كاين لتحت عندهم le Creta، بعد يجي توكسون، و Santa Fe هو vraiment حاجة من اروع ما يكون، من جهة القاعدة le confort، من جهة la motorisation، من جهة les options، من جهة la tenue de route ثاني، فيه vraiment حاجة شابه بزاف بزاف. Alors نروحوا دوكاتيك نديرو لكم كيفاش داير من الداخل. اروح صوفيا صوفيا شبك شبك plongez، شوفوا كيفاش جاي محسوب en comparaison مع توكسون. شوفوا le cuir، شوفوا الاخر، حاجة شابه بزاف بزاف. Alors معنا le responsable تاع le produit هذا Santa Fe، اعطينا quelques détails sur le produit هذا خويا. السلام عليكم. Bon ال produit هذا اللي تقدر تقول la haut de gamme تاع هيونداي. Bon Santa Fe فيه موتور 2 لتر 2 CRDI 197 chevaux. C'est le plus puissant اللي كاين. Le plus puissant في هيونداي pour le moment. صح. واش من la boîte à vitesses فيه؟ Boîte vitesses automatique six rapports. Six rapports. Toutes options. فيه كامل les options، le toit، la caméra، sellerie cuir، régulateur limiteur de vitesse، commande au volant، les quatre vitres électriques، l'antibrouillard، فيه la jante 19 pouces. Très bien. و le toit panoramique؟ Toit panoramique ouvrant, oui. فيه le toit panoramique. Ouvrant ثاني. Ouvrant, oui. Très bien, très bien. Boîte à gants réfrigérée. Boîte à gants réfrigérée، تنجم تحط فيها حاجة باردة. Très bien. و qu'est-ce que je voulais dire، والسيارة هذه elle existe en quel coloris؟ شنو الالوان اللي فيها؟ كانوا فيها trois coloris، ال noir، ال blanc، ال gris. Pour le moment كاين غير le noir. Pour le moment غير le noir. شحال le prix تاع الطوموبيل هذه؟ هو le prix تاعها exact 5 millions 687 900. 568 مليون و790 الف. La toute La toute. من الان نصيحة الاسبوع في القيادة هون. النصيحة تاع هذه السمانه هذه راح نهضروا على الزيوت، واش من زيت نديروا في الطوموبيل تاعنا في les forums في انترنت. الناس هضروا بزاف يقول لك واش من زيت ندير الطوموبيل تاعي، ويبدا واحد يقول له دير له la 10 40، واحد la 20 40، واحد يقول له la 15 40، كل واحد واش يخرط بين قوسين يخرط parce que ما يميتريزيوش الامور تاعنا يهضروا برك. Alors هاي ليك واش ينصحوا المحترفين. كي تكون عندك طوموبيل جديدة هكذا، هذا وين خرجتها من la maison ولا عاودت الموتور، لازم دير لها la 5 40 اللي تبدا بها. نبداو ب 5 40، كاين 5 40، 10 40، 15 40، 20 40، هذا واش كاين. نبداو ب la 5 40 تمشي بها حتى حوالي 150 كيلومتر، اذا كنت تسوق مليح تطلع حتى 180 حتى 200 الف كيلومتر كي تكون عاد تقدر تعرف تحافظ. كي الزيت هذه la 5 40 تولي ما تقرش، جوز la 10 40. كي la 10 40 تولي ما تقرش، تجوز la 15 40. كي la 15 40 تولي تانيك ما تمدش، جوز la 20 40. وكاين معلومة مليحة، اذا كنت دير مثلا la 10 40 وموتور تاعك جديد كلخولك ما تعرفش et cetera ولا ما عرفوش داروها لك، لازم ما تقدرش تعاود تولي للور، ما توليش اللور parce que كان تولي اللور تضر الموتور تاعك. Donc هذه هي l'astuce تاعنا تاع هاد السومه ولا النصيحة تاع القيادة تاع هاد السمانه. نبداو ب 15 5 40، 10 40، 15 40، بعد 20 40. علاش كيفاش وعلاش؟ الاجابة في النصيحة ديال السمانه الجاية ان شاء الله. La toute La toute. اما الان حان الوقت ديال الورقة البيضاء. الورقة البيضاء هذه على بالكم تاع ماش تاع les dédicaces. Donc نذكر باللي عندكم la page فيسبوك ديال حصة La toute اللي هي La toute نبيل، La toute نبيل كما راكم تشوفوا فيها الان في اسفل الشاشة. ديروا لنا un j'aime اذا مازال ما جاميتوناش، ونقترح عليكم اذا عندكم كاش واحد هكذا تحبوه، شخص حاب يديروا له dédicace، bien اغتنموا الفرصة في حصة La toute عندكم la rubrique dédicace. Donc la dédicace تاع هذه السمانه هذه عندنا donc السي عبد الهادي حلحال من سيدي بلعباس. Donc قال لك اذا كامل العائلة والاصدقاء. عندنا ام جواد من باتنا الى وليدها جواد، تحبوا بزاف apparemment، وليد تمنى له طول العمر والسعادة، والتحيه كذلك للوالدين ديالها اللي هو يماها نواره وباباها الطاهر، وقالت لكم تاع العاصمة هذو، قالت لكم يا وديني توحشتكم بزاف بزاف. عندنا حزيه من غليزان الى ولدها جليل. عندنا السيد خالد مرايحي يهديها لنفسه، هذا محسوب خبطها direct. عندنا السي حسام حاج عراب لكل عائلة والزوجة والاولاد تاعو حسام لينا وامين. عندنا كريم شادلي اللي يتمنى donc يدير كما نقول الاهداء تاعو لا بنو. الى بنته نصيره وايمان وكل العائله، وعندنا السي قرطبي ديال بابا حسن الى كل سكان بابا حسن، وهداء محسوب الى الطفل جابر الياس من طاقم لاتوت، هذا نهديو له parce que كتب لنا قال لك نحب بزاف حصة لاتوت، هذا ليك خويا جابر. وعندكم السي عثمان احمد انيس وكل العائلة، ويهديها لخوه حسام اللي يحب حصة لاتوت. donc اذا عندكم اهداءات انتم ثاني عندكم la page Facebook، اكتبوا لنا وراح ندوزكم les dédicaces تاعكم ان شاء الله. لاتوت. Eh bien voilà، حصة لاتوت خلصت لهذه الامسيه. على بالي راكم حايرين بالطوموبيل هذه اللي راهي قدامنا. Eh bien هذه c'est la Alfa Romeo Q4 Stelvio، هذيك شوفوا كيفاش جاية من الداخل، حاجة ولا اروع، راهي disponible هنا في ال showroom ديال رغايا اللي يحب يشري حاجة شابه. نضرب لكم موعد السمانه الجاية ان شاء الله، نفس القناة نفس التوقيت. واذا حبيتوا تقعدوا في الاتصال معنا عندكم la page Facebook ديال حصة لاتوت اللي هي لاتوت نبيل، ديروا لنا un j'aime، مازال ما جميتوناش والله غير ندبت لك، دير لنا un j'aime خويا اختي هكذا. Alors السمانه الجاية ان شاء الله نفس القناة نفس التوقيت، حاب يقول يوم الثلاثاء ابتداء من الساعة التاسعة الا خمس دقائق على نوميديا بطبيعة الحال. سوقوا بالعقل، تهلاو في روحكم، تهلاو في البلاد، هيا سلام. بسم الله. Alors هذه زمان كاين ال balai، المراة كانت عندها ال balai، دوك داروا لها ال balai يمشي. لا لا تمشي، هرب هرب بالك بالك بالك، هرب هرب.